This year marks the 50th anniversary of the restoration of China's lawful seat in the United Nations. A Syrian political expert says that China has always been a builder of world peace, a contributor to global development, a defender of international order, and a provider of public goods. خلال الأزمة السورية استخدمت الصين في مجلس الأمن حق النقد الفيتو 8 مرات في سعيها الدائم من قبلها إلى دفع العملية السياسية في سوريا والحفاظ على وحدة وسيادة الجمهورية العربية السورية. هذا كله انطلاقا من ثوابت الصين القائمة على الالتزام بالقانون الدولي ومبادئه والشريعة الدولية وحل الأزمات الدولية بالطرق السلمية، بعكس الدول الغربية التي كانت تقوم بالتدخل في الشؤون الداخلية بالدول بالاعتماد على التدخل العسكري بدل من حل الأمور بالطرق السلمية، الأمر الذي كان يسبب الفوضى والعنف وتدوير هذه الأزمات بشكل دائم وإبقائها في حالة استنزاف مستمرة. ما تقدمه الصين من مساعدات ودعم إلى الدول والدخول في شراكات معها يساعد على تحقيق التنمية والاستقرار بهذه الدول بما يضمن سيادتها وحصانتها من كل الجوانب، وبخاصة فيما يتعلق منها الجانب الداخلي وسيادة الاستقلال. لذلك نجد بأن مبادرة الحزام والطريق تعنى ببناء البنى التحتية والدعم في كل جوانب الدول الشريكة في هذه المبادرة، فعندما تتحقق التنمية تنخفض مؤشرات العنف والفوضى، وهذا ما تسعى إليه الصين في علاقاتها مع هذه الدول وكذلك في إبراز معالم سياستها الخارجية. دعوة الصين إلى بناء مجتمع مصير مشترك للبشرية هو دليل على النهج السليم الذي تتبناه الصين من خلال الدعوات إلى تجاوز جميع الخلافات بين الدول وإقامة الشراكة ضمن النظام الدولي الذي من شأنه أن يعزز العلاقات الدولية والحفاظ على السلم والاستقرار الدولي في كل مجالات الحياة. والدليل ما حصل أثناء أزمة كورونا على سبيل المثال، كيف قدمت الصين المساعدات والخبرات إلى كل دول العالم بما في ذلك الدول الغربية التي هي حليفة للولايات المتحدة الأمريكية، في حين تخلت عنهم واشنطن في أثناء هذه الأزمة.